قمصان، فانيلات، شرابات، بنسكرونيات، كريمات. خشوا عليا يا حلوين، اسعارنا كوزينات. يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. صباح الورد والفل والياسمين عليكم يا احلى متابعين. حبيت تشاركونا في فيديو النهارده، وده كده جوله في اكبر سوق في محافظه الشرقيه، وبقى كل تلات عند المحطه. طبعا يعني اللي مش عارف طريقه سهل جدا، عند المحطه على طول بتلاقي بقى السوق دوت موجود فيه كل حاجه، يعني من الابره للصاروخ. لو بتجهزي بنتك حاجه المدارس كل حاجه موجوده، وقمصان، فانيلات، شرابات، يعني زي ما شفتوا في اول الفيديو، يعني كل حاجه موجوده في الفيديو دوت. وكمان في جنب السوق كمان في سوق خضار، بس طبعا انا ما صورتش، يعني السوق ده كبير جدا في المفروشات وفي الحاجات ديت، فاكتفيت بس كده بالتصوير فيه. لكن في كمان سوق يعني للمواشي وسوق للخضار، ده كده جنب السوق دوت على طول. فهو اسمه السوق الكبير عشان شامل كل حاجه، وكل حاجه انت محتاجاها، سواء حاجات جديده حاجات قديمه، قطع غيار، كل حاجه. فهسيبكم بقى كده بالصوت والصوره، وفي حاجات بس انا هتكلم فيها عشان بيبقى الصوت واطي فيها، فهضطر يعني ان انا اقول لكم عليه. طبعا بس حطوا لنا لايك للفيديو حبايبي، واشتراك في القناه، فضلا لسه امرا. ربنا يبارك فيكم يا رب ويخليكم ويسعد قلوبكم. وهنشوف بقى كده كده اطقم السرير برده هقولها عشان يعني عدت كده وانا بكلمكم. طقم السرير ب 250 جنيه، والطقم اللي هو في اوضه الاطفال ب 300 جنيه اللي هو اللي ورا دوت، وفي كمان ب 300 جنيه. يعني هسيبكم بقى كده وتشوفوا يعني من صاحب المعرض نفسه، هتشوفوا ايه هيقول ايه. سالته بقى هنا على البطاطين، فقال لي تختلف من وزن للتاني، وعنده من 6 كيلو ل 9 كيلو. فقال لي 6 كيلو ب 700، و7 كيلو ب 800، و8 كيلو ب 900. يعني كل ما تزيد كيلو بتزيد 100 جنيه. فبس قالت اتاكدي، عشان طبعا ممكن تبقى في ناس اقل من 6 كيلو وتقول لك ب 700. فقالت اتاكدي الاول وانت بتجيبي ان وزنها يكون مظبوط، عشان يعني الوزن تحكمي بقى كده على السعر. ده طبعا معلومه يعني في اول مره بصراحه اعرفها، فقلت برضو اوضحها لكم. لما تجيبوا بطانيه يبقى هتزودوا 100 جنيه على الوزن بس بتاع، يعني يبقى لو 6 كيلو يبقى 700 وهكذا. ده كده اسعار البطاطين. فزي ما انتم شايفين بقى كده، بسم الله ما شاء الله حاجته جميله قوي. وزي ما قلت لكم اسعار المفروشات بتبدا من 250 300، وده بقول لك التركي الاصلي اسعاره حلوه، ويعني حاجاته حلوه، عشان كده الاسعار يعني لحد ما بتبقى كويس. 150 عندي على كده. في اللي مشبدين فيه معايا حاجات اعلى من كده كتير كمان. بس دي اخرها 150 والله بقول لك من الاخر 150، ودي اخرها 170 شو دي زيها، وده اخرها 170، وده هي 170 زيها ابله. ماشي. وفي حاجات ثانيه بقى، حاجات عاليه بقى، ودي الدبدوب دي ماشي. الدبدوب دي في منها حاجه ارخص، خلي بالك، بس مش عندي منها. ده فوط برضه. دي فوط اطفال. وده اخرها خالص 200 يعني. 200 بالله انا بقول لاختي وحياه ولادي من الاخر. طب ده عشان تسال. ماشي. ده تركي اصلي. ماشي ماشي. التركي هو اللي هنا. ماشي. على كام؟ اخرها 250. 250. طب والكبر كام؟ بس دي قطن، في منها حاجات بلاستر ما بشتغلش فيها. ماشي. تعمل واحد. اخرها 170. 170؟ انا اقول لي اختي من الاخر وتسال، بس ما تسالنيش الاسبوع اللي جاي، الله اعلم، عشان الاسعار كل يوم في زياده. قصدي 45 والطقم ده كام؟ نفس الكلام. ده تركي 150. ده طعم كويس. جاب 100 ونص. كم ده؟ بالحلة الواحدة ولا طقم على بعضه؟ ده الحلة وده المسافة بتاعتها؟ لا دي صالة بغاية. ده كام بتاعت كام؟ استنى يا عم. 500 الواحدة؟ العلبة بتاعتها. والطقم الشاورما كم؟ 2000؟ 2000. انت عايزينه ولا ايه؟ ماشي. دي طقم الفلوس.
بكام؟ 650. تعالوا بقى نشوف فرش الركنه والانتريه، وطبعا بتختلف من كل واحد للتاني. طبعا هو هنا كان بيجيب لي بوريني يعني الفرق بين شايفين القماشه ديت اهيت ب 45، لكن القماشه اللي انا ماسكاها ديت ب 75، يعني بوريني الفرق عشان لما يقول لي سعر ابقى مقتنعه. القماشه اللي هو يعني رماها دي ب 45، لكن اللي انا ماسكاها دي ب 75، واللي جنبها الستان قال لي برده زيها ب 75. فهنا طبعا بتختلف من واحد للتاني. وكمان يعني هو قال لي كده، ولما تروحوا انتوا تشتروا يعني انا لسه برضو هنزل معاه طبعا الحاجات ديت باذن الله يعني محتاجاها، فكنت برضو بسال عليها وقلت له طب هو في نوع قطيفه، فجاب لي بقى النوع دوت قطيفه اهوت، وقال لي سعره 110 واخره 90. ده كده القطيفه يعني اخره 90، وممكن كمان انتوا يعني اللي يجي بقى يشتري هيقول له ارخص من كده وهيوافق. يعني طبعا قال لي 75، بعد كده قلت له 60، قال لي ماشي، واللي هو المورد دوت، والستان برضو قال لي زيه يعني ممكن برضو 60. اما القطيفه قال لي 90 جنيه، وممكن برضو جيبوها 80 اقل من كده. يعني طبعا زي ما بقول كل واحد وشطارته. فطبعا يعني زي ما انتم شايفين كده بوريكم برضو كل حاجه تكون موجوده في السوق، عشان برضو انا اخد فكره وانتم برضو تاخدوا فكره اللي عايز يشتري، وفي نفس الوقت برضو لما نروح نجيب يبقى عارفين اسعار ايه. لو في محل جنبك، في حد جنبك، يبقى انت برضو رايحه المكان وعارفه الاسعار ايه. طبعا هنا كان بيسالني بيقول لي يعني لو انت هتعملي في طبعا ناس كتير يعني بتبقى تحول من ركنه بلدي لركنيات اللي هي الركنيه اللي هي بالقماش ديت والحاجات دي. فكان بيسالني فقال لي الكنبه بتاخد 6 متر، يعني الكنبه العاديه عشان تحوليها من ركنه من كنبه بلدي لركنه بتبقى 6 متر. يعني قال لي 6 متر الظهر وكل حاجه، ولو فيها كشكشه تعمليها فيها نظام حلو تعمليها. قال لي الكنبه 6 متر، يعني انت لو عايزه بقى تحولي كنبه عندك بلدي كده 3 كنبات يبقى 18 متر. انا سالته برده على سعر الستاير، قال لي المتر ب 40 جنيه. زي ما قلت لك برده بتختلف من واحد للتاني، وبرده هتروح ممكن تجيبها اقل من كده. فقلت برده اعرفكم الاسعار. هنا بقى اللانش بوكس كان هنا قال لي ب 25 وب 15، وبعد كده قال لي طب تعالي ب 20. يعني طبعا في نوعين، فقال لي اللي انا ماسكه دوت كان بقى لي ب 25، وبعد كده قال لي ب 20. الكام اللي معاك ده؟ لسه هيطلع. الكام يا حاج؟ نعم ده ب 50 يوم. ده 40 50. 40 ب 50 ايام. ده ب 30 وده ب 50. ما هو اتصل بيا ما انا لسه جايه صحيح. ده كام يا حاج؟ 30. قلت له اذا كان معاها رن عليا. ايوه هو قال لك نفسك عن هنا برضو سألته على لحاف الفايبر، فقال لي ب 800 جنيه. فعشان برضو تبقى عارفين سعر لحاف الفايبر كبير مقاس كبير ب 800 جنيه. وهنا العباية كانت قال لي عباية سمراء ب 60 جنيه. طبعا زي ما انتم شايفين اهوت، يعني الاسعار غاليه وكل حاجه غاليه دي. يعني لو جبت عبايه من دي رحت بها السوق، رحت بها مشوار عادي، نزلت بها بتجيبي طلبات من الشارع، يبقى برضو هاتي عبايه من دي برضو كويسه تسند مع العبايات التانية لما تجيبي عبايه غاليه. فطبعا كل واحد على قد الحاف ويمد رجليه، مفيش اي مشكله خالص. وبرضو وانت بتجهزي بنتك يعني مش تعملي قوي برضو الحاجه غاليه، هاتي على قدك، هاتي اللي بنتك هتستعمله يعني راحتها وبركه البيت، مش بالحاجه اللي هتجيبوها. والله عكس كده خالص. الناس فاكره لما تجيب وتلاقي ابو العروسه مديون، والعريس برضو لما يجهز ويعمل حاجات كتير وحاجات اكتر من طاقته. كل واحد لو انت مقتدره هاتي يا رب تجيبي زي ما انت عايز. لكن لو الظروف بتاعتك ما تسمحش والحاجه غاليه زي ما احنا عارفين، يعني الحاجه دلوقتي اسعار غاليه جدا، فكل واحد هيجيب على قده. كده 200. كده 200. ايوه. علي ابله عايزه ايه يا غالي؟ دخلت برضو هنا على معرض السجاد عشان برضو نشوف السجاد اسعاره ايه، ونشوف يعني بما اني جيت بقى فلازم زي ما قلت لكم كل حاجه ما عدتش عليا الا لما صورتها. فقلت برضو اعرف سعر السجاد. هنا برضو قال لي السجاده هنا مقاس 2 في 3. الخامه اللي انتوا شايفينها الجميله دي القطيفه ديت قال لي في ب 1100 1500 يعني بتختلف. وطبعا في سجاد تاني وفي الاخر ده خالص قال لي سعره ده يعني نازل شويه في 700 في 800. ف يعني زي ما قلت لكم بتختلف من نوع للتاني حسب الخامه. وبرده السجاد دوت قال لي في بالمتر، في المتر ب 40 وفي ب 200. وزي ما انتم شايفين طبعا اللي كل واحد بيجيب على قده، وكل واحد اللي عايز حاجه مقتدر بيجيبها، اللي مش مقتدر على حاجه طبعا زي ما قلت لكم يعني الصحه اهم من كل حاجه. يعني الصحه مش هنقول الحاجات ولا الفرش ولا الصحه، هي دي اهم، دي السعاده.
الصحه كده، وزي ما بيقولوا كده كان يقولوا لنا زمان كده عيش وملح، ده هي كده بالدنيا. لكن لما يكون عندك كل حاجه وعندك خير الدنيا كله وتعبانه بس من اي حاجه، لو هات شويه زهق بس نفسي، ده كده بيبقى الحاجه ملهاش لازمه، الفلوس ملهاش لازمه. فزي ما انتم شايفين بقى هنا برضو لقيت حلاوه المولد النبوي الشريف، كل سنه وانتم طيبين، هنعاد عليكم الايام بالخير يا رب. فسالته هنا قال لي بتبدا من 90 جنيه و100 110 120، وبرضو حسب الموجود وحسب الانواع اللي موجوده في السوق. يعني زي ما وريتكم كل حاجه موجوده اهيت، وده حاجات كده بتبقى زي ربابيكيا كده، وحاجات برضو بتكون مستعمله قبل كده، فبرضو بيجي ناس مخصصه للحاجات ديت، بتجيب حاجات يعني تكون قديمه، حاجات مستورده من بره تكون ملبوسه قبل كده، وبرضو بتتباع في السوق دوت. هعرفكم برضو على اسعار الشنط. برضو الشنط كانت في ب 120 وقال ب 180 وب 270، يعني كل حاجه زي ما قلت لكم هنا برضو من التوك لحاجات كتير. اللهم صل على سيدنا محمد. الفطيره قالت لي الفطيره ب 20 جنيه. في حاجه الناس بتبقى برضو محتاجه الفطير دوت وعايزه تجيبه جاهز، يعني فطير فلاح وكده، فقالت لي الفطيره ب 20 جنيه. قولي انا اصلا شفت انت عايزه قالوا لي انا سفتحينا تعالى انا فلاح ببنات. حط لي 5 ب 10. هيش تعال 5 ب 10 4 ونص ليك. يلا حط 5. لا 4 5. هذا انا بأدب مضاف من اي تيشيرت الماي ممنوعات. شفت ب 120. عرض البراكين ماشي ممنوعات يا باشا، شوف اللي انت عايزاه. جايب البنطلون 140 140 منه 6 الوانات. تمام. والتيشيرت اللي فوق اللي ايوه اللي قدامك ده؟ لا لا 20 ماشي. 20 واللي فوق ده لا 20 برضه. خمسة وعين. والله فعلا الأسعار حلوة. ده كان نجيب منه. تشعر لعلمي كم كالجنات أجي 3 شعبات هنا ب 10 هي 3 شعبات ب 10 أجي 3 شعبات ب 10 5 وب5 و3 ب10 يعجبك. 2 ب5 ال5 دي و3 ب10. حبايبي الغاليين، ده كان فيديو معاكم النهارده، يا رب كده يكون عجبكم ويكون لرضاكم. والاسعار زي ما قلت لكم اللي انتوا سمعتوها برده ممكن يبقى فيها تخفيض اكتر من كده، يعني لو عايزين تشتروا حاجه وتنزلوا برده في اسعارها فيعني باذن الله برده. طبعا هو كل واحد بيقول السعر عشان بيعمل حساب ان في فصال، يعني لازم ان احنا معروف كده لازم ان احنا يبقى في فصال، عشان طبعا كل واحد بيدي فرصه بيعلي السعر شويه عشان كل واحد يقول كلمته. ويا ربنا كده يا رب يسعد قلوبكم ويفرحكم وكده زي ما قلت لكم، يا رب يكون الفيديو عجبكم ونرضاكم في رعايه الله حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وزي ما قلت لكم ده كده كان فيديو جوله في سوق التلات عند المحطه، ده كده سوق كبير اكبر سوق في محافظه الشرقيه. مع الف مليون سلامه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.